هذه هي البيتش في حلقتها الأخيرة بعد الفينال، وين اليوم باش نرجعوا على أسرار وخفايا المسابقة اللي صارت على امتداد 13 أسبوع اللي فاتوا، وكنتوا برشا اللي تبعتوها وتفاعلتوا معاها برشا. ومدامنا نحكيو على التفاعل، نتصور كان نفسروا لكم اللي لآخر لحظة لي زونتربرونور متاعنا ما كانوش يعرفوا الريزولتا، ما كمش باش تفهموا حد شيء. نحنا لمينا لي فيناليست وقلنا يلا نعيشوا معاهم كيفاش تفرجوا في الانونس متاع الريزولتا، وين باش يكتشفوا شكون باش يكون ولا باش تكون ذا وينر متاع البيتش. نتمنى لكم فرحة من القلب كيما الفرحة اللي باش تشوفوها توا. شكون تختار اللي ياخد تيتر متاع الوينر البيتش الموسم الثالث؟ مع الفوت الاول بدا الجو وبدا ستريس وبدا حتى السسبانس، اما مش كاينه كثرنا لكم السسبانس. عطيونا شكون ذا وينر متاع البيتش عندكم لي ممبر دو جوري. الرابح اليوم في سيزون 3 متاع البيتش هو لو بروجي شكون تختار باش يكون الرابح للإديسيون البيتش الموسم الثالث؟ صغارتون بورتي بار هدايات عياش. بعد ما شفنا الرياكسيون تاع هدايات، نبداو بسلسلة مفاجآت جديدة محضرين المتبارين تاع الدومي فينال والفينال في الحلقة الخاصة هذه من البيتش من تقديم سوريز. مرحبا بكم في البيتش ذا ريونيون. نحن توا في مسرح الحمراء والبيتش فاميلي الكل موجودين. 3 2 1 top. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في تياتر الحمراء. جو مي بريزونت سيرين غنون، ديريكتريس دو تياتر الحمراء. مسرح الحمراء في نهج الجزيرة في وسط تونس، في القلب النابض متاع وسط العاصمة. مسرح الحمراء اللي باش يعمل 100 سنة إن شاء الله في سبتمبر 2022. دونك الصالة هذه، القاعة هذه من أقدم قاعات السينما في تونس، وولات مسرح الحمراء على أيدي عز الدين غنون الله يرحمه من عام 87، أكثر من 35 سنة. ولي جون لي زارتيست في المسرح في الرقص يجيوا ويواكبوا في مسرح الحمراء. دوك مرحبا بكم، مرحبا بالإميسيون لو بيتش اليوم. واللي نحب نقول لكم اللي مسرح الحمراء سي توجور ان اندروا محلول للناس الكل et tous les artistes, mais aussi عندي donc penchant particulier pour cette émission على خاطر je suis très attachée للمانجمنت culturel. والمانجمنت culturel qui dit management culturel, c'est vraiment le mélange entre le management et le théâtre. Donc le théâtre, parler en public, pitcher en public, la prise de parole en public, c'est aussi jouer un rôle. Donc فما برشا من اللي تعملوا فيه وتقدموا فيه في الإميسيون هذيا هو عنده نقاط معناتها avec le théâtre. Donc مرحبا بكم اليوم، وعندنا beaucoup de sessions de formation pour donc les jeunes اللي يحبوا يختصوا في donc ولا créer des startups mais spécialement في الثقافة، في المسرح، في الرقص، في الموسيقى، في المانجمنت. Donc on a plusieurs sessions de formation على كل العام.
عام، وعنا إنتاجات مسرحية ودي برودكسيون دو دانس في المسرح هذايا توا أكثر من 35 سنة، وهذا الكل مازال متواصل. مرحبا بكم في مسرح الحمراء encore une fois. Donc تابعونا sur la page et تشوفوا toute la programmation mensuelle الناسيونال والانترناسيونال اللي موجودة في مسرح الحمراء. Et encore une fois مرحبا بالإميسيون Le Pitch. Donc اليوم The Pitch The Reunion في الحمراء. C'est un grand plaisir de vous accueillir وإنشالله مبروك pour le ou les gagnants pour cette émission. Merci. Merci à vous, Madame Céline Gannoun, اللي استضفتنا هنا في مسرح الحمراء. يعيشك. Merci beaucoup. وقيت نستقبلوا الجوري متاعنا سي أيمن بن بارك ومدام منى بن حليمة باش نرجعوا معاهم على التجربة هما كيفاش عاشوها. مرحبا. مرحبا سوريز. عسلامة مدام منى. عسلامة سوريز. نحب نسألكم أنتوما اللي كنتوا أقرب ناس ليهم أو ميم طون أكثر ناس يخافوا منكم زادا شوية، شنو هو اللحظات اللي قعدت لكم في البال؟ برشا لحظات، ما نجموش نحكيو على لحظة برك، مي سورتو لا بارتي لي تشالنج اونيتمون عذبناهم. الحاجة اللي أثرت يمكن اللي كانت مع تفرق مع لي زوتر سيزون هو اللي شدينا صحيح المرة هذه في البيرسوناليتي نتاع لي كانديدا وفي لي فالور نتاع لي كانديدا، خاطر لي زوتر سيزون كنا نغزروا البروجي اورينتي بروجي ونشوفوا اسكو درس السوق نتاعو، اسكو فما مطلبية في السوق، اسكو بروجي رونتابل، اسكو فاهم شنو البرودوي نتاعو. المرة هذه كيف حاطيناهم اكوتي دي اسوسياسيون باش يعاونوهم، وكيف مشاو للجهات فوالا مع باش يشوفوا المشاريع اللي في الجهات كالكو بار ورات الوجه اللي ما نشوفوهش في لي زوتر سيزون. في الموسم الثالث من البيتش دخلنا حاجة جديدة اللي هي لي تشالنج، والهدف متاعهم هي اختبار مدى جاهزية المتبارين على التأقلم خارج إطار مشروعهم، ونشوفوا مقدرتهم على اغتنام الفرص اللي ممكن تعرضهم في حياتهم كباعثي مشاريع باش يخرجوا بمنتوج أو خدمة جديدة تلبي حاجيات السوق. أول وأقوى تشالنج كان الجولدن تيكت اللي خدمناه مع برنامج مشروعي، وين 5 من لي زونتربرونور في الجهات خدموا مع 5 من المتبارين باش يعملوا فكرة تحسن من البزنس متاعهم. وكان خروج متبارينا من الاستوديو تشالنج في حد ذاته ليهم هما على الصعيد النفسي وحتى الفريق الانتاج والتقنيين. لو جور جي ايت اريفي هذا الفيلم بارد خاطر البارح هكريت انا باش تاخذ بعضي، قلت البارح هكريت احمد، اليوم نهارك جاوي باهي سيمنا وسيمعات. هاد 3 أيام هذوم كيفاش حسيتوا؟ بالرسمي فيري جريت اكسبيرينس معناتها، وبيرسونيلمون تعرفت برشا ادابتابيليتي معناتها لو فات اللي تنجم دقيقة 90 تبدل كل شيء ولازم تتصرف وتتأقلم على الجو هذاك. شنو تعلمت؟ شنو تعلمت هدايات هذا دقيقة. الستريس نتاع الجولدن تيكت ساعات يخليهم في حيرة وتأمل، وساعات يخليهم يسرحوا مع الغناء. وساعات لي زونتربرونور مشروعي هما اللي ياخذوا بزمام الأمور. مرحبا بكم. هاي تفضل. ايش نورايكم؟ يسمح لي. محلاها كل تركينا انستغراماب. مرحبا بكم، صباح الخير. ايش قولكم؟ ياسر مزيان. محلاها كلكم انستغرامابل هون. عندنا جامع وعندنا جيران ما يحبونيش. اون بو كوبي؟ والله زين. وساعات ظروف التصوير هي اللي تحكم وتخلي المتبارين يعطونا ديسان كيف من هكا. اليوم تشالنج مع سي عبد اللطيف كان صعيب شوي. علاش؟ خاطر الكارت عدات نعاود تدخل تعمل انترفونسيون صعيبه شوي. الحاجه الثانيه فسره له باش يرى الحاجات اللي ريتهم اني زاده في البروجي نتاعو. كوبي. J'ai commencé la journée en beauté. Donc
بلبسطها. انت شو باش تحكي؟ يقول لي انت عندك برشا عباد في مخك كلهم باش نطوروا من البروجي نتاع سي عبد اللطيف. كوبي خرج مثلا يا دجاج عصفور وعاملين عش غادي باش تردهم. اسمعني باهي وانتم تتفرجوا فيهم ما حسيتوش روحكم مثلا قاسين شويه عليهم في لحظات كي تتفرجوا فيهم في التلفزه مثلا؟ انا فرانشمون بالعكس حسيت كون ايتي ان جوري فينالمون جونتي تري ان هارموني. ساعات نتقابلوا انا ومنى كونتريرمون للسيزونات اللي فاتوا ديما ما نتفاهموش مي ما نعرفش انا تعلمت منها هي تعلمت مني ما نجمش انا جو بو تو غارانتير كيف وليد عيط لي 3 ans قال لي ستارت اب قلت له انا في ان سيكتور معناتها بون فيه شويه disons تكنولوجيا مي توت لا فيلوزوفي ستارت اب راني ما نعرفش. قال لي ذيك حاجتي قلت له معناتها حاجتك بواحد ما يفهم حتى شيء في الجوري تحب تستعملني هكا. قال لي j'ai besoin d'un professionnel qui soit chef d'entreprise pour avoir le regard du chef d'entreprise sur le terrain. Et je te garantis qu'au bout de 2 ans ياسر تعلمت منك في الحق. حتى انا فوالا هذا رمي ورود فازت. وفما واحد من الجوري ناقصنا اليوم اللي هو عزيز ماجول. عزيز عمل اون انتري فركاسونت الحقيقه السيزون هذه. وي بور اون بروميير اكسبيريونس الحقيقه مستوى رفيع ياسر. مستوى رفيع ونحييه اليوم مش معنا مي Il est présent avec nous à travers une vidéo اللي صورها لنا وان ميساج لليكيبا نتاع البيتش باش نتفرجوا فيه تو سويت. داكور. عسلامة البيتش، عسلامة الناس الكل، صحة ليكم الكل في الريونيون ملمومين. سالو موني، سالو ايمن، vous savez que j'aurais voulu être à vos côtés، انا تو في الخارج. j'aurais pu jouer كان جيت بحذاكم الرول نتاعي بتاع سويسرا باش ما نخليكمش تتعاركوا ياسر. اما نعرف اليوم ما فماش سوجي اللي نجم يخلق بالعكس. سي اون سيزون اكسبسيونيل اللي عملتوها البرود. برافو إليت، برافو ا توت ليكيب. يظهر لي اليوم ما حضرتوا لهمش بارتيسيبون ان تويست، لكن احنا معاملين على تو لي بارتيسيبون اللي وصلوا الفينال واللي ما وصلوش الفينال باش يعملوا تويست اخر في تونس. التويست اللي في العقليه، على خاطر الكلكم اللي ساهمتوا في البيتش تمثلوا اكثر من مشاريعكم، اكثر من افكاركم، تمثلوا عقليه، وعقليه هذايا اللي لازم التويست العقليه الموجوده باش نحطوها اكثر في الانتربرونيا، اكثر في المبادره الفرديه. يعطيكم الصحه الافكار الكل اللي قدمتوهم. اكسيلونت سيزون اي تري فيت. خشين عزيز خشين كوتش عزيز مع الجوري برشا لهنا نسبا. وي هو عزيز il a toujours cette posture là. Il est beaucoup plus bienveillant. خلينا نقولوا احنا ساعات نسرحوا شويه. surtout انت. Tu nous fais passer pour des méchants. ما نحسش روحي ياسر méchant انا مي بون peut-être انا غالطه. عزيز بالعكس ساعات نلقاه اصعب منا sur le côté rigueur ou chiffre. معناتها ساعات احنا on s'emballe pour une idée نقولوا c'est génial il faut soutenir. يقول لك اتيغي راهو المارشي صغير راهو مش باش يغلط راهو شنو لي شيفر اللي باش يعملها يبدا يحسب هكا لو كالكول ماتيماتيك اللي احنا حسبة العتارة اكزاكتومون حسبة العتارة. اي دونك جو با سور اللي اسهل منها هو. ان توكا باش نجاوبوك كنا سهلين ولا صعب. انا جستيم بيرسونيلمون انه اقل صعب برشا من السيزونات اللي فاتوا. الحاجه الاخرى اللي عجبتني في السيزون هذه اللي احنا بعدنا شويه من الضوء بارابور au profit des entrepreneurs. Je salue ce point-là خاطر cette direction-là est beaucoup plus intéressante que un focus على l'investisseur ولا على الجوري. Voilà.
En tout cas, احنا توا باش نشوفوا justement كيفاش كان الجوري نتاع البيتش في une petite vidéo اللي تورينا les meilleurs moments اللي عاشوهم نجموا نقولوا الجوري نتاعنا في البيتش السنة. انا حطيت اللي عندك العينين يدوروا نتاعو. داكور. لازم نلقاو المسامي لي زيموجي احنا باش ما نقعدوش هذاك فوا العينين اللي يدوروا واللي حاطين الصناعيه اليوم عندهم خدمه. انت اليوم تعرف واحد بلومبيي باهي عنده وقت ما عندهمش جوستومون دونك ريزودر لا بروبليماتيك دونك ما باش يبدا يلقى كل مشاكل. واسع بالك. هذاك علاش حطيت واحد مغشش عرفت. كما قال بدر الدين قنطره عندها بوكو دو كونوتاسيون اللي نعرفوهم. قال بدر الدين؟ لا ما نجمش نقولها في وقت اللي كانت الدنيا كانوا يستعملوها لوضعيه اخرى. تحكيوا على دومين ما نعرفوش. كيف ديفونسور ضعيف نقولوا ديفونسور قنطره انت لا شاي انت لو ميشون اليوم انت ما يجيبش النوم نورمالمون مش في كافتاجي سا ديبون لشكون. انا نموت على البيتزا والمقرونه والكافتاجي تقول لي نعطيك 2 سالاد. الكستيون نتاع عزيز اللي هو عطار جربي زاد ما انتيغيس. عندك 20 برشا اسئله اما نجم نسال كان سؤال هكا ولا ايمن ولا فما عندك دقيقه تعصف كيفية لازمك تعصف يا ولدي باش تسال سؤالاتك الكل. اعمل 10 3 2 1 خلي نبداو. لا ذولي رجعت زيرو. لا تعمل تحسب بالمقلوب. سيلونس. تا جول. خرجت اوتوماتيكمون. فهمت السيستم هوني لازم فك بلاستيك بالفكه يا عزيز. اول حاجه 14 كيستيون وكان يسالوك ما تجاوبش. مخطرين انتم سجلوا وقت اللي احنا في بالنا ما زلتوا ما كمش تسجلوا. بعد نسمعوا حاجات في بالنا اوف يا اخي هاو خرجوا للببليك. ميرسي بوكو مدام منى بن حليمه عاونتنا برشا احنا ليكيب نتاع البيتش ولي كانديدا. ميرسي اوسي ايمن مبارك اي ميرسي عزيز مجول اللي خلى لنا اون فيديو اللي باش يكون حاضر بها معنا اليوم. بعد شويه نشوفوا لي كانديدا وشنو هما كيفاش هما عاشوا التجربه وشنو رايهم في الفيدباك نتاع الجوري نتاعنا. كيما حكينا مع جوري نتاع البيتش وقيت نعملوا طلع على لي كانديدا نتاعنا انه دومي فيناليست زادا كيفاش هما عاشوا التجربه وين وصلوا لليوم شنو عملوا جديد بعد 13 حلقه من البيتش. وقيت نستقبلوا حسام احمد ونضال. مرحبا الاولاد. الوغ شنو احوال سبورتوبيا؟ شنو احوالك احمد؟ شنو احوالك نضال؟ شنو جديد؟ بون ساعه قبل كل شيء يعطيكم الصحه على البيتش. اتس ريلي نايس. تنحاول ما نحكيش انجليزي ماتش زي كان. كلمة نضال amazing exciting أكيد في تياتر الحمراء amazing exciting البيتش. اي فوالا دونك البرنامج هذا بالحق كل مرة ترى حاجة جديدة اللي ديما تخرج رابح حاجة كمان. مي ابروبو ستارت اب نتاعنا الحق زدنا قدمنا بالكدا دبرنا معناها دي مارشي جدد. النمبر اوف يوزرز نتاعنا زاد طلع بالكدا دخلنا زاد كيف في دي بروجي جدد. زدنا نومبر دي بارتنير نتاعنا وان شاء الله تويكا قاعدين نحضروا في ليفيت فون نتاعنا جديده. سو اذا كان فما دي انفستيسور قاعدين يتفرجوا هذا الوقت المناسب. وبيان سور اذا كان فما معناها نحن ستادي بونتين اور فيري اوبن تو بارتنرشيب خاطر الهدف نتاعنا الريجيون مينا نتاعنا الكل نوليو نحن كونتروليو فيها. دونك اي انسان يحب يكون معنا في المهمه هذيا مرحبا به. احمد ديجا فاتلك معاك قلت لهم نضال دخل لونجلي لتونس. دخل لونجلي لتونس. دونك بون بيتش يمكن اهم حاجه ربحت منه هو رضايه الوالدين اونتر جيمي. علاش؟ خاطر اون فيت بعد الحلقه الاولى فينالمون عند امي بعد ما تفرجت فيها شفت كيفاش الجوري تحكي على البروجي نتاعي. الا ايتي كونفانكو يعني فينالمون اقتنعت بينا بالروحه سي بون تهنيت عليا فهمت. وكي بدينا نسجل وقت اون ايتي 700 utilisateurs. On est à 5500 sans faire de la publicité, donc c'est plus ou moins bouche à oreille. On a eu notre premier client payant donc, dernièrement, donc ça va, ça avance. Très bien, bravo, je suis fière de toi Ahmed. Merci.
Alors, le sportif, مرحبا. ça va? الحمد لله. En forme? ديما اون فورم. باهي. سبورتوبيا شنو حوالها؟ سبورتوبيا اكيد بعد الباساج نتاع البيش دونك قدمنا كيف عندنا دي بارتنير جدد زاد كيف عندنا دي زوبورتينيتي جديده كو في تونس وحتى لبرا غاس الباساج نتاعنا في البيتش كيف عندنا دي فيو جدد عباد قاعدين يترينيو معنا توا ولا من الاول كانت فما مشكله بيسكو لونليني حاجه جديده دونك من الاول يقول لك ما يجربش من بعد ما شاف التلفزه وفما كريديبيليتي تاع السبورتوبيا برشا عباد ولاو يترينيو وقاعدين نقدموا بالكدا فوالا. Très bien. انا نتمنى لكم بيان سور التوفيق. انتم تعرفوا اللي معاكم انتم لي دومي فيناليست فما واحده ناقصه. تعرفوا شكون؟ تفكروا شكون؟ بيان سور. تعرفوا وين هي موجوده توا؟ علاش ماهيش موجوده معنا؟ في اكسبو دبي. صابرين بيان سور كلاس كويز اللي احنا في البيتش نهار اللي خرجت صابرين يظهر لي الكلنا كنا حزين عليها برشا اللي هي تخرج من الكومبيتيسيون حتى من زملائها لي كانديدا مش كانت ليكيب نتاع البيتش وهي قعدت ديما مع لا فامي البيتش وذاك علاش بعثت لنا فيديو من دبي باش تحكي معنا وتبعث لنا ميساج نتفرجوا في صابرين. عسلامة لي كانديدا، عسلامة العباد اللي تتفرج في البيتش الكل. اليوم مالوغوزمون ما نجمش نكون حاضرة معاكم في استوديو على خاطرني موجودة في دبي باش نشارك et pour présenter notamment le projet Class Quiz في دبي اكسبو 2020. Donc اليوم موجودين باش نقابلوا les investisseurs pour trouver des nouvelles opportunités اللي باش تخلينا on développe les projets نتاعنا. L'expérience نتاع البيتش كانت expérience très intéressante pour moi comme entrepreneur pour حتى Class Quiz comme une start-up. Donc باش الناس تتعرفت علينا من l'écosystème تاع l'entrepreneuriat ولا حتى des clients. On a reçu beaucoup de feedback positif. باش الناس تتغشت وقت اللي خرجنا مالوغوزمون ما وصلناش في الفينال مي ça fait partie من الجو. مي اليوم كلاس كويز من وقت اللي صورنا لي بروميير ايبيزود اليوم قدمت برشا عملنا ان بروغري تري امبورطون. دونك اليوم كلاس كويز وصلت 80,000 تيليشارجمون سور بلاي ستور. اون ريسوا دي ميليي دو فيزيتور على السيت نتاعنا classquiz.tn كل نهار. كيف زاد وصلنا ل 4000 كليون بيون. لي كليون هذوما اللي دفعوا لي زابونمون نتاعهم باش يستمتعوا بالكونتوني الكل نتاع كلاس كويز. دونك قاعدين جوستومون توا نخدموا باش بور انتيغري دي انفستيسور باش نجموا اون انفستي اكثر في البروجي ونجموا اون اكسيلير اكثر لا كروسونس نتاعنا في تونس كوم بروميير ايتاب والبرا من تونس في الافريك والريجيون مينا كوم دوزيام ايتاب. فربحنا نحن اليوم في دبي البري نتاع لا ميور ستارت اب تكنولوجيك الجائزه اللي قامت هنا وزاره التكنولوجيا التونسيه. برافو صابرين برافو كلاس كويز. نبعث لها قلب كبير صابرين نقول لها نحبوك برشا ونتمنوا لك التوفيق. وبعدين اشرف زاده سون اسوسي ونقول لهم فيليسيتاسيون برافو ان شاء الله ديما موافقين. احنا لي دومي فيناليست تعرفونا نحبوكم على الاخر تعرفونا نحبكم برشا. يب ما هذاك علاش احنا قلنا بون انتم ربحتوا ديجا خاطر شاركتوا في البيتش نيس با تويست باش تعملوا بلوت تويست باش نعملوا لكم جا انا كي جيت قلت ما طلعش فما تويست ولا حاجه يحدي حاضر روحه. تتصوروا معناتها في البيتش ما تصيرش فما حاجه هكا تفاجئكم لازم تصير حاجه تفاجئكم. عندنا ضيف باش يقدم لكم روحه وباش يقول لكم شنو باش يصير بالضبط معكم انتوما بيان سور ومعكم صابرين. ايمن متيمت باش يجي بحذايا. عسلامة مرحبا. اوه il est gentil حسام. عسلامة. عسلامة. مرحبا بك. وبيك يعيشك ميرسي بوكو. الوغ نخليك تقدم روحك للي كانديدا والصابرين اللي تفرج فينا من دبي وتقول لهم شنو هي لا سوربريز اللي محضرينها لهم. Avec grand plaisir. Déjà Ayman Mtimet, directeur FI de Deloitte. Je pense vous avez eu le plaisir de pitcher ma Karim Kondi qui vous transmet d'ailleurs les félicitations. Malheureusement, il n'a pas pu être là. Ou Nabidi Habib Zed, je vous transmets les félicitations. Tabat avec un grand intérêt. Les sessions quasiment le pitch ou le haq. C'est une fierté, c'est impressionnant de voir le niveau, la résilience des candidats ou vraiment avec Karim, on va offrir à tous les demi-finalistes un accompagnement personnalisé
من عند دلوات. دونك باش يكونوا en fait des sessions personnalisées على تقريب شهرين ونزيدوا نعاونوهم باش يكملوا ويقدموا القدام. دونك سي فريمون افيك تو لي اكسبير دو دوات اللي باش يحاولوا يقفوا معاكم مع لي دومي فيناليست باش فريمون نوصلوكم à une étape اخرى ان شاء الله. N'est-ce pas merveilleux? بعد لي دومي فيناليست نرجعوا توا لهدايات الرابحة للموسم الثالث من البيتش واللي زاد حضرنا لها كيلكو سوربريز. Félicitations هدايات. عايشك ميرسي. مالا فرحة مالا ايموشن. دموعي توا شيحوا وانا نبكي. تبكي من الفرحة بيان سور نفرحوا للمتفرجين. اكيد من الفرحة سوربريز كبيرة برشا الحقيقة ومعناها بالحق ميرسي بوكو. كي تقول سوربريز كأنك ما كنتش تتوقعها معناها. لا ما كنتش نتوقعها الحقيقة. كيفاش هدايات ما كنتش تتوقعها توا انت بيتشيت بالكدا وغزرت لي كونديدا الاخرين قلت لهم انا اللي باش نربح معناتها. Tu as cartonné partout. ما كنتش تتصور روحك تربح؟ De leur dire أنا باش نربح c'était une façon de le dire معناتها je faisais معناتها هكا نفضلك معاهم الكل أما أنا معناتها ما كنتش نتوقعها الحقيقة حتى هما ما شاء الله عليهم الكل ومعناها c'est arrogant de dire que أنا باش نربح بارابور العباد هذوكم الكل محليهم برشا. متواضعة محليها هدايات. مبروك ألف مبروك. تعرف روحك شنو ربحت؟ لا قولوا لي شنو ربحت. لا بون أنا نجم نقوله لك اللي أنت ربحت لو تروفي ديجا نتاع البيتش واللي باش يعطيك تروفي هذايا سي ان غانيون نتاع البيتش ليديسيون بريسيدونت اللي هو مروان عمامو اكيد راك تعرفوا بايمي دونك باش يجي بحذنا ويعطيك لو تروفي. اما لي كادو استنى هاوجيك تعرف انت البيتش وتعرف لي سوربريز دونك حضر روحك تشوف لي كادو. مروان يجي بحذنا باش يعطيك لو تروفي. مرحبا مروان. مبروك هدايات وبرافو. ميرسي بوكو. نعرف اللي لافونتور ماهيش سهله كلها ايموسيون فرستراسيون ولي تشالنج سورتو مع ليكيب اكزاكتومون. نقول لك مره اخرى مبروك ونعدي لك التروفي. ميرسي بوكو عايشك ميرسي بوكو. نقفوا نعملوا تصويره. ميرسي مروان اللي جبت لنا لو تروفي. انت كنت في بلاصه هدايات في l'édition précédente. Alors il y avait des hauts et des bas surtout اللي خرجت انا où j'ai été repêché من بعد وقدمت. il y avait surtout les soucis légaux ainsi de suite اللي ما كنتش مقتنع بهم برشا vu que normalement c'est sur mon pitch et sur le projet qu'il fallait juger mais كانت émotion بالحق فوق اللوط ascenseur. تري بيان ان توكا احنا فرحانين اللي انت موجود معنا اليوم باش تقول لنا من اللي ربحت البيتش لليوم شنو احوال بايمي شنو فما جديد. برشا حاجات تبدلوا. اللي يعرفوا بايمي من الاول كانت بورت موني الكترونيك معناها ابليكاسيون تيليشارجيها تصنع كونت تحط فيها فلوس اون اسبيس وتبعث وتشري بها لعده اسباب منهم اني لي كوميرس ولا كل ما هو اون ليني يلزموا حاجه بيمون اون ليني بار كارت بانكير اللي ساهل تنستاليه وتستعمله. هذاك علاش اي شركه احنا اللي تبيع اي كوميرس والا عندها ابليكاسيون موبيل ولا سيت ويب ان فيت ولات تنجم تنستالي موين دو بايمون في اقل من 8 سوايع وتخلص بار كارت بانكير. والناس اللي ما عندهمش سيت ويب ولا سيت ويب ولا ابليكاسيون ما نسيناهمش زاده خاطر من التابلو دو بور تاع بايمي ينجموا يبعثوا دي ليان دو بايمون كو سو سوا باش يخلص في فاتوره باش يخلص في اون افونس بالنسبه لي اجونس دو فواياج ولا شركات تبيع على الفيسبوك ولا على الانستغرام كيف. فما برشا حاجات ان فيت جديده اللي تعلمناها زاده انه الكونسوماتور التونسي ما يحبش يخلص الافونس يحب يشوف الكولي ومن بعد يخلصها. دونك عملنا لهم سوليوشن انه ينجم يولي يخلص بار كارت بانكير على ليفريزون سميناها بايمي اون ديليفري. معناها هذه المارشون ان فيت تنحى له مشكله الكاش زاده يولي الليفرور عنده كيو ار كود سواء في الابليكاسيون ولا على الكولي بيدها كي يوصل الكولي الكليون يسكاني الكيو ار كود ويخلص بار كارت بانكير من غير التي بي او من غير الماكينه معناها. مي سي اكسيلون انا باش نولي كليونت بايمي ساي
اقنعتني انا بصراحه. ابراهيم مشينا الجوري نتاع البيتش ما كانش تربحوا الكل. ميرسي بوكو مروان ميمو يعطيك الصحه. انا نحب نقول فيليسيتاسيون للي كانديدا نتاع البيتش الكل على خاطر الكلهم ربحوا كي شاركوا كيف ما تشوفوا كيما مروان معناتها بنصائح الجوري نتاعنا بالانكادرومون بالخدمه زاد اكيد بخدمتكم انتم لي كانديدا توصلوا تقدموا باللي بروجي نتاعكم دونك فيليسيتاسيون. Bon, c'est pas fini, vous avez encore des cadeaux. بحذنا notre gagnante, nos finalistes وبحذنا مدام ريم بن ضياف عاكرمي CEO de Topnet اللي تحب تبارك notre gagnante وعندها زاده حاجه تحب تقولها للي فيناليست نتاعنا. مرحبا بك مدام. يعيشك ميرسي بوكو. محليكم محلى جوكم ومحلى الانرجي والديناميك نتاعكم لي ستارت اب. قبل ما نتوجه للي فيناليست وللغانيونت نحب نقول لي انا فرحانه برشا اللي امنت بالبيتش اللي نهار اللي جاوني ليكيب وحكاو لي على الكونسيبت ديريكتومون توبنيت اون افونسي وقلنا احنا معاكم. علاش احنا معاكم؟ خاطر البرنامج هذا عنده امباكت ريال على جونيس توانسه وين ما كانوا في الجمهوريه الكل. وهاو تبارك الله هذايا الفخوي اليوم قاعدين نراو فيه. مش بالصدفه توبنيت مشاركه في البيتش ان فيت سا رونتر دون لو كادر de l'axe stratégique interne اللي هو la valorisation et la promotion de l'open innovation à travers la collaboration la collaboration avec l'écosystème des startups. حاطين على ذمة les startups toutes les solutions internes باش ينجموا يبداو مشاريعهم ويقدموا ويكبروا معنا ومع الحلول نتاعنا. que ce soit la connectivité, que ce soit les solutions IaaS, les solutions SaaS, le cloud computing, les solutions de sécurité managée وإلا les solutions IoT. احنا على ذمتكم les experts نتاعنا على ذمتكم باش يعاونوكم باش ينصحوكم باش يرافقوكم باش تبداو وتكبروا وانا متأكدة اللي انتم تكونوا رابحين واحنا نكونوا رابحين. واي شركة ناشئة عندها ترى اللي فما كرياسيون دو لا فالور التوبنت والحرفاء توبنت بابنا محلول ومرحبا بهم ونجموا نقدموا مع بعضنا ونخدموا مع بعضنا ونكري دو لا فالور للناس الكل. ميرسي ان توكا ليكم انتوما توبنت على دعمكم للبيتش واللي جونز انتربرونور المشاركين في البيتش واللي جونز انتربرونور التوانسه الكل. ميرسي. انت جيت بحذنا اليوم زاده على خاطر عندك دي كادو لنو فيناليست نسبا. فيما يخص لي كادو نحب نذكر اللي احنا ديرنييرمون في بمناسبه ديجيتال تونيزيا داي في دبي صححنا اون كونفونسيون افيك لاسوسياسيون تونيزيان ستارت اب اللي هو يتمثل في ان بروغرام بور لي ستارت اب نحطوا على ذمتكم تنجموا افيك 0 دينار تنجموا تبداو المشروع نتاعكم انتم ولا اي ستارت اب لابيليزي. الكونفونسيون تتمثل في انه les startups labellisées, les 20 premières startups labellisées qui souscrivent la convention HEVEA يتمتعوا بعام كامل les solutions cloud de Topnet على البلاتفورم كلاود متاعنا. نحب نقول اللي زاده عندكم كونيكتيفيتي لمده 3 شهور غراتويتمون وعندكم لي سوليسيون دو سيكوريتي ماناجي كيف 3 شهور غراتويتمون ونجموا نوصلوا سوبفونسيون دو لا بار دو توبنت نجم توصل حتى ل20,000 دينار لأي شركة ناشئة تنخرط في المنظومة هذه. اليوم لي فيناليست الكل عندكم ان باك ستارتر اللي هو يتمثل في اون ماشين فيرتوال تنجم تحط عليها لابليكاتيف ميتي نتاعك لي لابليكاسيون نتاعك صغار تون اللي انا عجبني برشا البروجي وبالحق معناتها كي تفرجت فما ان كود كور هكايا لصغار تون. وعلى هذاك ابار
genre le cadeau starter les finalistes école عندك عام gratuit la solution cloud تشوف حسب البزوان نتاعك توا لي زيكسبير نتاعنا يتصلوا بيك ويشوفوا شنو الاحتياجات نتاعك وربي يوفقك. عايشك ميرسي بوكو ميرسي سي تري جونتي ويعطيكم الصحة اللي تعملوا فيه الكل. Merci beaucoup Madame Rim Bendief Akrmi CEO de Topnet. Les finalistes هاكا توا il faut féliciter هدايات non? Et ça a été déjà fait, le haq. C'est mérité, il faut le dire. Il faut être honnête là-dessus. Une petite anecdote, je vais نحكي مع أيمن. وقت في الدمي-finale, deuxième partie. قلت له بيت احنا entre demi-finalistes, انت عارف وكل ما فما vraiment le big boss في الآخر. C'est هدايات. هدايات إصغرتون le projet معناتها qu'il y a derrière. مبروك هدايات الحق. عايشك ميرسي بوكو يا أسامة. نعطيو ميكرو لأحمد. دونك مبروك هدايات سي الميريت بالحق معناها انتربرونور جارحه ما شاء الله عليها ان شاء الله نشوفوها في الانترناسيونال كيف نقول احنا الكل ربحنا دونك سي ان باساج بالحق انا فادني برشا ان طونك انا كاحمد والا كتوني بوت دونك ميرسي ليكيب البيتش ميرسي او جوري لي كونساي نتاعهم وفوالا دونك عملنا بوكو دامي دونك ما خرجناش خاسرين كما قلت خرجنا كل رابحين فوالا دونك مبروك هدايات مرة أخرى. Et on remercie bien sûr Madame Rim Bendief Akrmi CEO de Topnet على الكادو اللي عطاتهم لنا. وي ميرسي بوكو. جينا نحب نشارك باش نربح معناتها في البيتش نربح لي كادو. يعطيها الصحة والحق فرحت مع سوسيتي كبيرة وتخمم في لي ستارت اب سي ديجا حاجة باهية ان شاء الله يمشيوا الشركات الكبار الكل يمشيوا في الخطى هذوما ونشوفوا ايكو سيستيم اقوى من هكا برشا. Merci à vous. اقعدوا بحذايا les finalistes et la grande gagnante هدايات مازالوا les cadeaux et مازالوا bien sûr les surprises. البيتش ذا ريونيون ما زالت متواصلة مفاجآت أخرى تستنى في الفيناليست ومنها حاجات نعملوها لأول مرة في تاريخ البيتش. مازالوا بحذنا نو فيناليست ومازالت بحذنا نوتر غراند غانيونت ومازلنا نحبوا نعرفوا شنو ربحت هي وشنو ربحوا هما زادا لي كادو شنو ما هما ويجي بحذنا زادا اشرف اللي كي ريبريزونت كلاس كويز في بلاصه صابرين اليوم ومعنا زادا معز همامي سيو دو كانتيليكس اللي جاي يحب يقول مبروك النو فيناليست ولي زيكيب اللي بحذنا. مرحبا. عسلامة سوليف أول حاجة مبروك وفيليسيتاسيون قبل لي غانيون ليكيب نتاع البيتش على خاطر قاعدين تعملوا في خدمة باهية للكولتور انتربرونيريال في تونس. يعني البرنامج هذا ماهوش برنامج تلفزيوني بركة هذا برنامج اللي هو قاعد يثقف في برشا عباد قاعد يوري في دي سكسس ستوري اللي نشوفوا فيهم اليوم اللي وصلوا الفينال ولا اللي زاد خرجوا حتى في الدومي وحتى في اللي قبل. شفنا عباد اللي هي نجحت شفنا عباد اللي هي غلطت راهو ما نتعلموش كان من النجاح نتعلموا من الغلط والليشيك سي ان بون موتور بور لا سويت. يعني العبد اللي ما يعرفش يخسر ما يعرفش يربح وهذاك شنو قاعدين نتعلموا. دونك merci les pitch, c'est félicitations à toute l'équipe, les Arnaud. Félicitations aussi les finalistes, l'Hidayet, Mabrouk. Les autres finalistes, les هما زاد يستحقوا اللي ما قصروش يعني les projets ils peuvent être rentables. Donc اليوم زدنا par rapport les finalistes واحد آخر اللي هما خرجوا من demi-finale على خاطر vous représentez le coup de cœur de Cantilix et on tenait à vous féliciter et à l'ajouter à le repêcher contre le jury اللي خرجوكم نحن عاودنا رجعناكم وسا nous fait plaisir اللي نتوما موجودين. دونك شناهي باش نربحوكم نحن قبل كل شيء نحن ستارت اب يعني كيفنا كيفكم. peut-être عندنا شوية أكثر وقت اليوم في أول نوفمبر on a fêté le 5e anniversaire de Cantilix et le premier $1 million de chiffre d'affaires chez Cantilix. donc قاعدين نكبروا شوية مشينا الانترناسيونال مازال الطريق قدامنا mais on est dans le partage. حتى عندنا شوية ressources donc on est dans le partage. donc ce que Cantilix vous propose c'est déjà un système de mentorat يعني نحبوا نكونوا معاكم اللي نحن موجودين ليكم الكل كلكم بالنسبة لنا رابحين و un accompagnement pour aller à l'international mais زاد une aide pour l'analyse de vos données
C'est aussi notre spécialité. On est spécialisé en analyse quantitative des risques, mais aussi dans l'analyse des datas d'une valeur à peu près de 10 000 dinars qui va être faite sous format de service par rapport à vos données. En plus de ça, ça nous fera plaisir de vous avoir dans nos locaux. Il va y avoir comme des locaux, comme le Bibain avec grand plaisir. Ou حتى كان ما حاجتكمش بلوكو. Donc on sera amené à se rencontrer في les locaux نتاعنا باش نزيدوا نحكيو باش نقدموا الكل مع بعضنا وهذا يدخل في السيستم de mentorat qu'on va essayer de mettre ensemble مع بعضنا. Merci pour votre générosité. Merci الدعم كم les équipes متاعنا. أنا نعرف اللي أنت ما تفلت حتى حلقة من البيتش. حبيت نعرف كي أنت تتفرج نعرف اللي الكود كور سي كلاس كويز مي كنت تتوقع أنهم يربحوا ولا عندك إكيبة أخرى أنت ولا نوت ستارت اب اللي كنت تتوقع حتربح ولا كيفاش كنت تشوف الفينال؟ أنا الحقيقة يعني عجبوني اللي بيتشيو بالكدا وعجبوني اللي ما بيتشيوش بالكدا. اللي ما بيتشيوش بالكدا سي لوكازيون باش نتعلموا منهم. او فينال اللي فاليديك بالحق راهو لا جوري لا اللي باش يحط فيك فلوس لا اللي باش يعاونك لحد شيء. اللي باش يفاليديك بالحق هو الكليون. كان الكليون احسن لوفي دو فون احسن انفستيسور هو الكليون اللي دخل يده المكتوب وخلصك على السيرفيس نتاعك. ميرسي بوكو يعطيك الصحة. ميرسي سوريز. يعيشك. الوغ الاولاد ميرسي بوكو. هداية باش تقعد بحذايا مازالوا خاطر لي كادو باوي مازالوا لي كادو ولي سوربريز ولكن قبل ما نكتشفوهم خلينا نرجعوا على الحلقة الفايتة ونشوفوا لي جوري علاش اختار هداية. عملت ان باركور سون فوت ما تعدتش باللي دومي فينال دونك قلنا باش تضيع شويه الريتم والبيتش نتاعها باش يكون اقل من الجماعه الاخرين فيو الاخرين خدموا ياسر وعملوا ديزيتيراسيون وكل شيء معناتها لو بيتش ايتي طياره. الشيء اللي تحكي فيه نحس اللي باش يتعمل معناتها هي cette capacité d'exécution et d'implémentation je la vois même si مش كل شيء اللي حكيته موجود mais la vision est très claire. هداية ألافين نيكسلون بيتش اتطرقت الموضوع حساس برشا اللي هو الاضطراب عند التلامذة واللي هو موضوع صراحة معناتها هام جدا جدا مش في تونس برك ولكن في صعيد المنطقة كلي. بالنسبة لي أنا من أقوى بيتش في السيزون تاع البيتش. وريت لنا اللي ليدوكاسيون أهم سيكتور وين نحن نجموا نركزوا فيه و لينوفاسيون تاع هدايات نجم تعاون برشا عباد. Même si le niveau général نتاع الناس الكل هي elle est au-dessus du lot, c'est clair. Le pitch نتاعها parfait, rien à dire. Une grande surtout la cause. أنا la cause معناتها نقول البلاد والافنير نتاع البلاد في l'éducation. أول حاجة على خاطر l'impact. On ne sait pas si c'est une health tech ou une ed tech, mais parce que c'est un mix des deux. هذه الحاجة الأولى. Dans le monde post-Covid, on va avoir besoin de beaucoup de health et ed tech. Et donc c'est un beau message à envoyer. Troisièmement, Hidayet elle-même, en tant que promoteur et fondatrice de ce projet, elle est dynamique, elle a été une excellente consultante et elle a très bien pitché son projet. Hidayet, Bahdena, Monsieur Shaker Slaimi, directeur de Collective Lab, l'incubateur de l'Université centrale, qui a un cadeau très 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 spécial à t'annoncer. Absolument. Marhaba. Mabrouk Hidayet. Aïchek, merci beaucoup. Mabrouk, félicitations. Je veux remercier toute l'équipe del Pitch pour cette organisation, pour cette motivation et cette énergie à l'écosystème entrepreneurial, que ce soit l'équipe technique, les jurys, les partenaires, les sponsors, ça donne cette envie de continuer et ça améliore la situation économique في تونس الحقيقة. Et merci à Cerise qui présente très très bien tout le monde. Merci. Oh, merci, ça fait plaisir. Qu'est-ce que c'est Collective Lab? D'abord, c'est un laboratoire, c'est un incubateur. On accompagne les jeunes, à l'université interne, à l'université centrale. C'est ouvert à tout le monde. Donc aujourd'hui, puisque je félicite encore une fois tous les finalistes et surtout Hidayet qui a gagné un prix auprès de l'université centrale. Aujourd'hui, Hidayet, pour ton projet, Léo a un projet Impact Hail et ça tombe à pic avec notre cadeau. On vous offre un master en Business Administration avec un diplôme européen de l'Université Sacré-Cœur catholique de Milan et la Fondation E4Impact
du côté Italie européen, et du côté Tunisie, c'est l'Université centrale. Donc c'est un master nommé Global MBA in Impact Entrepreneurship. On vise le marché, on vise toutes sortes de projets impact. Félicitations. نجم تعاود تبكي من الفرحة توا نتصور. Juste une petite anecdote, أنا سمعت بالMBA اللي تقري فيها l'Université centrale. قعدت هكا نخمم بشوي كيفاش نمشي نقرا يا أخي جاتني كادو. بالحق ميرسي بوكو معناتها سي ان كادو جينيال بصراحة باش نرجع نقرا. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Sheikh Slaimi. Merci à l'Université centrale. شكرا لكم لدعمكم للبيتش والهدايات. Merci beaucoup et félicitations encore une fois. Merci Cerise, merci l'équipe. السنة في البيتش عندنا حاجة سبيسيال، حاجة جديدة ما عملناهاش في les éditions précédentes، حاجة très sympathique. شو قلنا عليها؟ أيمن مبارك، مرحبا. مرحبا سوريز. دونك الحاجة جديدة اللي هي الكلاسمون. دونك الكلاسمون اللي باش يتمثل في جوست ان توب 3 بارابور لي 5 فيناليست. باش نقول المرتبة الأولى سهلة معناتها، الناس الكل تعرفها، ما فيهاش مفاجأة. أكيد المرتبة الأولى باش تكون هي لا غانيونت هداية. المرتبة الثانية والثالثة شكون؟ مبروك تصفقوا على هداية. المرتبة الثانية واحد تعبكم يظهر لي وتعبتوه. تعبنا وي. وحتى تعبتوه انتم زاد. تعبناه في مصلحته. ان جرون برافو لأسامة. برافو أسامة، فيليسيتاسيون. دونك أسامة نحبهم لي كانديدا اللي يرجعوا من بعيد. بكري معناتها شفنا مع بيمي كيفاش il a été repêché ورجع. et je garde un excellent souvenir من عند بيمي. اليوم أسامة عمل نوع من الريمونتادا هذيك اللي أنا بيرسونيلمون عجبتني برشا. تعداو للتروازيام بوزيسيون. أيوة. شكون في المرتبة الثالثة؟ الميدالية البرونزية. دونك الان كانديدا منظم برشا، عنده ان سيريو اكزومبلير اي يقدم وقاعد نتبع فيه. دونك توكا قاعد يقدم بالكدا اللي هو احمد عيادي. مبروك احمد عيادي. مبروك احمد. دونك سي ان كانديدا ا مونيتوري بالنسبه للعباد اللي تحب تتبع وين تنفستي. سي ان بروجي اللي قاعد يقدم. بتاتر ما دخلتوش على حاجه كبيره في وقت قصير. دونك جو سي كي لانتيريس بوكو دانفستيسور اي طون ميو. اي ان شاء الله نتمنى لكم ان توكا 3 بون كوراج pour le parcours نتاعكم وبرافو encore une fois. قبيله مع أيمن مبارك عملنا l'annonce نتاع توب 3. اليوم on est honoré par la présence de Madame Elisa Özbek, chef de la section politique de l'ambassade d'Allemagne, Monsieur Fritz Jung, chef de la section de la coopération à l'ambassade d'Allemagne, et Monsieur Norman Schrappel, directeur du programme de la transformation digitale à la GIZ. Éligés au Bardena parce qu'ils ont des cadeaux pour nos 3 finalistes. Bienvenue à vous, merci d'avoir honoré notre invitation. Merci beaucoup pour être ici et félicitations. Au début, j'aimerais passer un message de Monsieur l'ambassadeur, Son Excellence Monsieur Peter Prügel, qui a été empêché vraiment dans la dernière minute. Mais bien sûr, son message, c'est à vous les gagnants. Félicitations. Mais vraiment aussi à tous les finalistes et les participants d'El Pitch. Nous avons été vraiment très impressionnés par découvrir le talent et la créativité de vous tous, de comprendre les projets et de comprendre aussi que c'est vraiment votre travail et vos idées novatrices qui va contribuer à une Tunisie, une économie compétitive
et de vraiment créer une Tunisie d'un hub d'innovation. Félicitations. Et pourquoi donc l'ambassade d'Allemagne elle est ici? Peut-être un mot là-dessus. C'est l'Allemagne qui a soutenu cette saison de El-Pitch dans le cadre de notre coopération bilatérale au développement, qui est très active en fait de promouvoir la transformation numérique en Tunisie. Et un des axes de notre soutien à travers la GIZ et le travail que Norman et son équipe fait, c'est donc l'accompagnement de l'écosystème des startups en Tunisie. Et nous croyons en l'avenir, à un avenir prometteur de l'entrepreneuriat en Tunisie. L'Allemagne est aussi un partenaire économique de la Tunisie. Il y a nombreuses entreprises allemandes qui investissent déjà dans le pays, y compris dans le secteur IT. Nous, en tant qu'ambassade, on est là pour créer des ponts économiques, culturels. Et un de ces ponts importants, nous croyons, c'est de lier les écosystèmes IT et start-up de l'Allemagne et de la Tunisie. Vous savez peut-être que Berlin, notre capitale, est un vivier de start-up très important, très dynamique en Europe, souvent élu comme un écosystème, un des meilleurs écosystèmes au monde. Et l'écosystème tunisien, lui aussi, a un fort potentiel de devenir un champion régional, voire mondial, mais il reste encore plutôt caché aux yeux des investisseurs. Et voilà, je crois que vous, les participants d'El-Pitch, vous avez l'opportunité, et vous l'avez prouvé, de montrer le potentiel de la Tunisie au grand public, et y compris aux investisseurs étrangers. Nous, en tant que coopération allemande, nous allons continuer à soutenir vos efforts et l'écosystème tunisien de start-up avec ceci. Donc, encore une fois, nos félicitations à vous trois. Donc, Ahmed, Oussema, Hidayet, bravo, Mabrouk, c'est vraiment quelque chose. Je pense qu'il y a un nouveau service avec Tony Vaud qui est en train d'en fait créer pour la Tunisie. C'est quelque chose qui en a pas eu vraiment avant. Le tourisme d'avenir, je pense, avec la plateforme de CMA, et une disruption d'une certaine manière de la thérapie ou de e-santé. Donc bravo pour votre travail. Qu'est-ce qu'il y a dans la boîte? En fait, on a dit une jeune entreprise a besoin d'accompagnement, de besoin probablement pas mal d'appui tailor-made. Donc en fait, on a essayé de créer exactement ça pour vous. Pour le 3e prix, il y a déjà une iPad Pro, dis donc, pour tester l'application sur l'iOS, mais aussi voilà, de travailler un peu en distance. Et on a un accompagnement dédié s'il y a des acquisitions à faire, s'il y a des voyages internationaux, s'il y a une certaine expertise. Et tous ensemble, c'est en valeur de 15 000 dinars. Donc, bravo. Bravo, félicitations Ahmed Ayedi. Donc ça, c'est le 3e cadeau, donc pour le 3e du classement. Le 2e cadeau, Monsieur Norman. Donc, c'est pareil, mais on commence avec une MacBook Pro, un nouveau, pour travailler sur un environnement Mac, voilà. Et en plus, il y a aussi cet accompagnement dédié avec une valeur totale de 25 000 dinars. Bravo. Et Hidayet, les visites à Berlin, c'était déjà annoncé. Voilà, ça c'est une des premières voyages qui tu dois de faire, Berlin. Là, comme on a dit, on va vraiment créer un programme dédié pour l'entreprise, de visiter peut-être des partenaires potentiels, mais aussi des investisseurs peut-être. Donc, les visites écosystème à Berlin, c'est quelque chose qu'il faut planifier tout de suite. En plus, il y a une MacBook Pro et un iPad Pro, les deux pour toi.
Et aussi cet accompagnement dédié, vraiment on va faire une session de travail, voir qu'est-ce qu'il faut de faire, avec une valeur en total de 50 000 dinars. Bravo. Merci Monsieur Norman Schrappel, merci Monsieur Fritz Jung, merci Madame Elisa Speck pour les cadeaux, pour votre présence. Merci pour votre soutien aussi, car c'est grâce à vous si on a réussi à réaliser le pitch cette année, et c'est grâce à vous aussi qu'on continue à soutenir les jeunes entrepreneurs tunisiens. Merci beaucoup. مبروك الأحمد عيادي، مبروك الأسامة رمضان، ومبروك الهداية عيادي. وهكا الوينرز متاعنا في البيتش رمضان وزوز عيادي. هذه هي البركة اللي جات من برشا حركة ساعات فيها عركة، وغادي يولي لازمها فركة. خذ البس الشركة، راهو اللي يربح مش كان اللي مركة. البيتش حكيناها مع بعضنا من 2018 في سيزون أولى ما كانش عنا فيها أسانسور، سمعناها في الراديون وكنا نسمعوا عسلامة أيمن، مرحبا بيك، أنا إيماني لا كوفونداتريس دو dapchi.com. السيزون الثانية ركبنا أسانسور وتعرفنا فيه على خيرة لي زونتربرونور التوانسة، والسنة قدمنا لكم حكاية جديدة، حكاية حكيناها مع بعضنا. حكاية السنة متاع البيتش هي حكاية متاع جروث، قلناها go big or go home. جيتونا وتفرجنا فيكم، لقيناكم قلبكم معبي، تقنع في اللي يسأل فيك قدامك جيبه معبي، وانت في وسطهم مخك معبي. كيما باركوركم تاع كل يوم، السيزون تاع السنة ما كانتش سهلة، وكل واحد فينا عنده حلمة، تبدأ بفكرة تكبر في مخه، تخرج من عنده، وغاديكا وين يبدأ الشغب. الصعوبات والمشاكل هما اللي يعاونوك تلقى الحلول، وهيك علاش حلمتك تقعد هي ديما راس مالك. سيزون سنة من البيتشو فات، أما الحلمة ما توفاش. حلمتكم وخدمتكم على حلمتكم هي شيختكم وشيختنا. شكرا ليكم البيتش بيبل، شكرا ليكم beautiful people.